اما هي كدير لي العذر، كتقول لي انا مريضه، فهمتي، فيا حق شهر مريضه، وهادشي اللي كتقول لي هي. كتمنع 3 سنين دابا. انت شكيتي؟ انا كنت كنشك بزاف، ماشي شوية، الا كنت كنلاحظ شي حوايج ماشي هما هادو. واخا هي كانت كتحلف ليا وكتقول لي والله ما عمرني نغدرك، والله ما نخونك، والله ما، ولكن انا كنت حاس بشي حاجة كاينه تما. حسيتي بشي حاجة؟ حسيت بشي حاجة ونط جيت هنا للشماعيه، رفعت بها دعوه ديال الهجر، دفعتها هنا للمحكمة ديال السيدة مزوجه بك وهاجرك في الفراش. هاجراني، دفعتها للمحكمة هنا في الشماعيه، وملي سمعتها هي ناضت حتى هي دارت الدعوة ديال اطلاق الشقاق. ومن بعد ما بقاو الناس، فهمتي، جاو الناس وقالوا لنا انتم عندكم وليدات وكذا، خاصكم ترجعوا لبعضياتكم على حساب هاد الوليدات. وفعلا تنازلنا على داكشي، انا تنازلت على ديك الدعوة وهي تنازلت على الطلاق ديال الشقاق، وقلتوا رجعوا دار الامور ورجعنا ولقى نفس المشكل اللي كان هو اللي كاين، نفس المشكل كيوقع. تلئيم شنو وقع من موراها؟ من وراها سيدي قلت لك كنكتشف انايا نهار الحد 7 في شهر، نهار 7 في شهر 9 انا كاين في الدار البيضاء، حتى كيعيط ليا واحد الدري خويا كيقول لي، عيط ليا مع الوحدة ديال الليل، عيط ليا قال لي واش ما في راسكش؟ قلت له ودي ما في راسي والو. قال لي راه مرتك راه لقاو عندها السيد داخل عندها، ها كاين وها كاين وها كاين، وراه عيطنا لل gendarmes وراه غيديروا خدمتهم، فهمتي. انت في كازا خدام؟ انا خدام على بالي، انا كنصيفط لها هذيك السيمانة راه صيفط لها 500 درهم، هذيك السيمانة صيفط لها 500 درهم ديال العيد، وانا ما جيتش في العيد. انت بقيتي خدام؟ انا بقيت خدام ما جيت. قلت لك كنكتشف نهار الحد بالليل يعيط لي خويا كيقول لي ودي راه ها وقع وها وقع وها وقع، راه مرتك لقيناها، مرتك لقاوها مع واحد العشيق ديالها في الدار، وها كاين وها كاين، وراه عيطوا لل gendarmes وراه غيجيو ال gendarmes غيديروا الخدمة ديالهم. ما شدوهم؟ شدوهم تقريبا مع شي 12:30 بحال هكاك ولا شنو ديال الليل. هو هاد خينا هذا قلتي كيجي من العائلة؟ كيجي من العائلة ولد خالتها، كيجي يدخل عندها للدار، كيجي كتدخلوا للدار يا صاحبي قدام ولادي، ولادها راه كيشهدوا على هادشي، ولادها كيشوفوها. شحال وليدات شحال عمرهم؟ واحد عنده 9 سنين وواحد عنده 4 سنين ونص. داك اللي عنده 4 سنين ونص هو اللي كيقول لي يا بابا راه كدير معاه وها كتفعل وها كترك وها كدير. قالها لك؟ قالها لي، هو قالها لي وراني كيفاش التفاصيل، كيفاش كتنعس معاه وكيفاش ولدي صغير عنده 4 سنين اصاحبي كيشوف وكيشوف، والدري الكبير عنده 9 سنين. عرفتي تصور نقول لك واحد القضية، قال لي يا بابا، قال لي راه ملي كنشوفها قال لي كنخليني ما نقولش ليك. تصور قالت لي كدير لي صباحها هنا، قال لي هنا وهنا، قال لي كتورك عليا، قال لي كنتسكر ما كنبقاش عاقل. هذه راه مجرمه، هذه راه ماشي، هذه راه والله القاسم هادشي اللي كنقول لك، الا الله راه ما نكذبش عليها، راه ولادها كيشهدوا على هادشي. انا المحضر كتقول فيه هي في الاقوال ديالها كتقول بان السيد راه من عائلتها فعلا، وقالت ليه جي عندي غير باش يجيب لي ال chargeur باش الناس ما يشوفوش لا يفهموا غلط. هاد السيدة كتعرفوه هي من شحال هذا، فهمتي، هي كتعرفو من شحال هذا وهما على علاقة، وكان تقدر تكون ظالمها. وكنت كنسمعها مع هاد الناس، فهمتي، كنت كنسمع مع هاد الناس كيقول لي ودي راه، كنت كنسمع هاد الناس كيقولوا لي راه مرتك كدير وكتفعل وكترك، ولكن ما كنتش كنطيق، فهمتي. حتى لواحد النهار قلت لك ملي جا عندي الدري الصغيور قال لي ودي ها كاين وها كاين، بالله غنكتشف، وهي ضرباتو قدامي، قالت لي هو اش عارف، تيق فيه، قالت لي اش عارف، وانا ما عارف والو. انت ما تقتي حتى شدوه؟ وما تقت، انا قلت لك حتى النهار الحد بالليل عيط لي خويا قال لي راه شدوهم وها وقع وها وقع، وهذيك النهارات شدوهم انا في الدار البيضاء. جيت نهار الاثنين، نهار الاثنين ملي جيت استدعوني ال gendarmes، عيطوا لي في النمرة ديالي، قال لي خاصك تجي عندنا. جيت عندهم بالفعل، جيت عندهم نهار الاثنين، ما جيتش بكري، ما جيت حتى شي تقريبا 6 ديال العشية ولا شي 6:30 كاك. ملي دخلت عندهم قال لي ودي اش كتقول في هذه القضية؟ قلت لهم هذه القضية راه كاينه وصحيح. وقال لي نيت بالفعل واش gendarmerie راه قال لي لقيت عنده انا السيديه، قال لي راه لقينا الاوديوات ديالهم. وها هما درناهم في سيديه، وراه الدليل راه كاين. وملي هذيك النهار سيدي عطيتهم الاقوال ديالي سيديه وكل شيء. النهار الاخر عيطوا لي قالوا لي ودي راه غادي غدا راه غادكم حضران في اليوسفيه. ماذي ملي قال لي عندك حضران في اليوسفيه، طلعت لليوسفيه نهار الثلاث، مشيت لليوسفيه، دزنا من قدام وكيل الملك. وكيل الملك سولني قال لي اش كتقول في هذه القضية؟ قلت ليه راه كاينه. هو قال لي اسكت، ما خلانيش نهضر، فهمتي؟ سولهم تا هما. المهم قال لنا خرجوا. ملي خرجنا سيدي هما ردوهم لسيدي شيكر، عاودوا داروا معاهم بحث. نهار الاربعاء عيطوا لي تاني في العشية، نهار الثلاث في العشية، قال لي راه نهار الاربعاء راه عندك تقديم، راه غادي نقدموهم النيابة العامة قدام وكيل الملك. فعلا طلعت انايا اليوسفيه نهار التقديم، دزنا قدام وكيل الملك، قال لي تاني اش كتقول في هذه القضية؟ قلت له ودي القضية راه كاينه صحيحه، وكاينين الناس كيشهدوا بهذا الشيء، وكاينين ال gendarmes والدوار على قدو كيشهد بهذا الشيء، والشيخ ديال الدوار ماشي واحد ولا جوج، راه دوار كامل شهد هذيك الليلة على هذيك الفضيحة اللي دارت هذيك السيدة. وملي دزنا قدام وكيل الملك كنتفاجئ به كيقول لهم غتخلصوا كفالة. هما ما اعترفوش في المحضر، ما اعترفوش. هما كيقول لي ودي انا هاد السيد راه جاب لي chargeur. وكاين كاينين اوديوات اخرين، كاين اوديوات، كاين سيديات، ها هما عندي كلشي الدليل عندي. يعني اش فيهم؟ اش كيقولوا؟ كيقول الاوديوات فيهم كلام خايب، كلام خايب فيهم اوديوات، هما عندي درتو في السيديه كلشي. كيف بقات حالتك دابا؟ الحالة ديالي راه الله اللي عالم بها صاحبي، راه حتى واحد راه ما غيتقبل هادشي. راه الحالة ديالي راه الله اللي مطالع عليها، راه حتى واحد ما غادي يعيش هادشي اللي كتعيش مع واحد السيدة 10 سنوات وهي كتخدع فيك وهي كتحطم فيك وكتمرضك في حياتك فهمتي؟ في النهار الاخر كتمشي عند العاشق ديالها وقلت لك كنكتشف النهار اللي طلعنا عند وكيل الملك اليوسفيه، فاش دزنا من قدام وقال لهم ودي عندكم غتخلصوا غرامة ماليه كفالة فيها 10,000 درهم، 5,000 درهم للواحد. النيابة العامة والقضاء راه عنده كامل الحرية، راه عنده الاستقلالية ديالو التامة، يمكن التشكيك في القرارات ديال النيابة العامة ولا ديال القضاء في جميع الاحوال، ولكن هنا ربما ارتباطا انها كتقول هو ما بيناتهم والو. لا هادشي راه كاين، راه اش نقول لك، راه كاين شي حاجة اللي صادمه في الاوديوات اصاحبي. هاد الاوديوات اللي كاينين تسمعهم، قلت لك هاد السيدة ملي طلقوها ملي خلصات الكفاله وخرجت هي وياه، وكتمشي عنده وكيجي عندها، وعيط لل gendarme، عيط ليه، ما انا عيطت ليه، قلت له ودي السيدة راه باقا كتمشي عنده وكتجي عنده قال لي راه غنخرج نعتقلها، وما خرجش اعتقلها. باش كنطالب دابا؟ انا كنطالب بالحق ديالي، انا بغيت القانون يعطيني الحق ديالي، انا ما بغيتش ندير شي حاجة اللي ناخذ حقي بيدي ولا نمشي ندير شي مصيبة ولا.